السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم الخوت غيكون واحد الفيديو اللي سبيسيال بزاف كما كتشوفوا معنا. هو الباص. خليكم مع الفيديو حتى الاخر. ليتس جو. الخوت كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. لا عجبكم الفيديو ما تنساوش جيم، شي كومونتير، اشتركوا عندي في القناه. الانستغرام ديالي غتلقاوه هنا. لا عندكم شي افكار تقدروا تخليوها ليا في ميساج. تسناوني ان شاء الله في فيديو جديد. تهلاو.